Okay شباب، السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اول شيء طبعا اني راح اعتزل وراح ارجع ان شاء الله بعد رمضان. طبعا ما راح احذف الفيديوهات، ما راح احذفهم طبعا، عشان.